السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نشرح لكم كيفاه تحولوا الرصيد تاع CCP تاعكم من دينار الاورو ولا الدولار. هذه الطريقة سهلة بزاف، برك لازم تتبعني مليح. التحويل تاع رصيد CCP من دينار حتى الاورو ولا الدولار راهو مهم بزاف. اذا كان عندك واحد من la famille في الخارج ولا صاحبك في الخارج راك باغي تحول له دراهم، ولا راك حاب تشري من مواقع كيما امازون ولا علي اكسبريس، لازم تحولهم من قبل باش تقدر، يعني لازم تحولهم الاورو ولا دولار. المهم، الطريقة اللي راح نوريها لكم سهلة من موقع شركة معروفة بزاف، يعني انا متعامل، يعني شركة هذه قديمة بزاف، عندها قريب 3 سنين، ويعني هذه الشركة يعني الهدف تاعها هو تحويل العملات وكل شيء. تقدر تحول العملات تاعك، مثلا crédit، عملة رقمية، ما على باليش. بصح ضافوا ميزة جديدة تاع ال CCP كيما راكم تشوفوا هنا. يعني ال CCP ولات يعني راهي حاجة جديدة غير كيما ضافت، وانا سيتها بروحي والحمد لله راهي مشات معايا. صح، اول حاجه تسحق زوج صوالح، compte تاع واتساب و compte تاع ديسكورد. اذا ما تعرفش واش معناتها ديسكورد، ديسكورد هو موقع تاع تواصل اجتماعي كيما هو كيما فيسبوك، كيما بزاف مواقع برك. يعني المهم حاجة مليحة، تقدر يعني أكثر من 700 مليون واحد يستعمل في هذا البرنامج. تخدم compte، حاجة سهلة بزاف، email، mot de passe ولا numéro، mot de passe. واهم شيء لازم تحفظ ال email وال mot de passe على جل اذا راحوا لك واذا واحد اداهم لك خلاص دراهمك راحوا. لا بها ال compte تاعك تاع الديسكورد لازم تفعل فيه التحقق بخطوتين. بصح ما عليناش، لازم نكملوا في الشرح. تحتاج زوج مواقع راح تلقاهم في الوصف تاع هذا الفيديو، هذا الموقع وهذا الموقع. اول شيء هذا الموقع هو الموقع تاع الشركة تاع ريال اللي هدرت لكم عليها غير كيما كان ميزة هذه تاع CCP، وهذه هو الموقع اللي تاع المحفظة. هنا عندي 213 دولار. تروح عند CCP، هنا يدير لك التحويل تاع البريد CCP. تضغط هنا على التحويل ويوري لك هنا الرقم تاع التحويل. تقدر تحول، حاجة سهلة بزاف، من بريدي موب. حول هذا الرقم اول شيء، وزيد يعني حول اي مبلغ انت راك حابه. يعني هذه شركة قديمة بزاف، يعني عندك من 3 سنين، متعامل معاها من قبل، يعني ما تخافش، دراهمك راح يلحقوا في اقل، يعني في وقت قصير من ساعة حتى ل 24 ساعة، وعندي الاثباتات وكل شيء. المهم تحول عبر مثلا تطبيق بريدي موب لهذا ال compte. كي تحول وتتأكد باللي خلاص لحقت الدراهم وكل شيء، تحط هنا رقم الحساب تاعك، يعني كيما هذا بصح الرقم تاع ال compte تاعك. تحط هنا البريد الالكتروني، الايميل تاعك، فئة المبلغ، انت شحال حطيت المبلغ، اقل من 1000 دينار، بين 1000 وال10,000، يعني بين 100,000 ومليون، اكثر من 10,000، يعني اكثر من مليون. هنا تحط هنا رقم الهاتف، هنا ID الديسكورد. كيف تلقى هذا ال ID تاع الديسكورد؟ تدخل للبرنامج تاع الديسكورد من التليفون ولا من الميكرو، نفس الشيء. تدخل هنا وتضغط على copy ID user. اذا ما لقيتش هذه، ادخل على ال setting، انزل تحت هنا، ادخل على advanced وفعل هذه تاع developer mode. هذه فعلها باش تبان لك تاع ال ID. انسخ ال ID هنا وتحطه هنا. انا مثلا راح ندير لكم مثال وراح نطبقه دروك. هنا تحط المبلغ اللي حولته، اكتبه بالارقام، مثلا كون حولت مليون، 10,000 دينار جزائري، 10 ملايين، 100,000 دينار جزائري، وهكذا. انا راح نحط مثلا معلومات، يعني اي حاجة للتجربة برك. نحط اي بريد الكتروني، مثلا هذا، مثلا نحط هذا وخلاص. بصح ما ننصحكمش ديروا نفس الحاجه اللي راني نديرها، على جال يعني قادر يصير لكم مشاكل ولا يحبسوا لكم ال compte تاعكم. يعني اذا حبيت تدير تبعت، غير ابعت مع الاول CCP وموراها سي دير المعلومات. بصح راني نديرها برك للتجربه، كاين احتمال انه ال compte تاعي يتغلق، بصح معليش. نسيو مثلا نحول بين 100,000 ومليون. ديروا رقم الهاتف، مثلا اي رقم هاتف، مثلا هنا نحطو شحال المبلغ اللي حولنا، مثلا نقولو حولنا مليون، ونديرو ارسال طلب تحويل الاموال الان. يديني على واتساب. اذا كنت في التليفون يديك على برنامج واتساب، واذا كنت في الميكرو يديك على البرنامج تاع الواتساب. راح تبعث له هذه المعلومات، ها راهي هذه المعلومات تبعثها هنا. امورها تقارع من ساعة حتى 24 ساعة باش يلحقك الرصيد تاعك، يتحول الرصيد تاعك تاع CCP من دينار جزائري لدولار، وراح تلقاه لحقك في هذا الموقع. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. وهذه الشركة راهي قديمة بزاف، ماهيش يعني حاجة جديدة، عندهم خبرة في التحويل تاع العملات ولا كل شيء، برك راهي يعني جديدة برك في الجزائر، يعني ماهيش حاجة. المهم انا تعاملت معها من قبل، تقدروا تسيو بروحتكم، واللي يحول دراهمه من CCP لدولار يكتب لنا في les commentaires. ان شاء الله عجبكم الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.